السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ايوا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه مده ما درت معكم شي فيديو حيت راني غير في الدار، ما كنخرجش، ما عندي شي حاجة مهمة نشاركها معكم. اليوم بغيت نوريكم واحد الحاجه. كان عندي واحد التليفون كنصور به، ولكن كيبانوا التصاور عاوجين، وانا حساب لي التليفون هو اللي فيه العيب، كنت غنرميه، ولكن اكتشفت الكاميرا هي اللي فيها العيب، ماشي التليفون. ايوا جي نوريكم كيفاش الا حتى نتوما عندكم بحال هذا المشكل بلا ما ترميو التليفون. تابعوا معايا الفيديو، كنشكركم بزاف بزاف. الا كان عندكم المشكل بحال هذا، الكاميرا اللي كانت عندي في الاول هي هذه، ملي كنصور بها كيبانوا تصاور عاوجين. ملي اكتشفت العيب في الكاميرا شارجيت وحده اخرى هي هذه، ما كتبانش مزيان. كنمشيو ل Google Play او Play Store، كنكتبوا كاميرا، كيبانوا بزاف ديال الكاميرات، يمكن لكم تختاروا. ولكن انا اختاريت وحده حمراء وبيضه في الوسط. هذه هي اللي اختاريت.